ويانا المبدع الموهبة الصغيرة حسن قصي. اليوم ايش حاب تسمعنا حسن؟ سمعكم واشي بس كلمات ناصر الساعدي. ضاعت اللي خصيت بيها، ضاعت اللي خصيت بيها وضاعت اللي كل شي يخص. دير بالك دير بالك من صحبتك، لا تأمن بي شخص. دور لي شريك حتى تعرف اخوك. عوف واحد باع زادك بالرخص. الشص لأن ما حب سمكتين، قالوا يكظ سمكة وحدة لعدة شص. إن بعض الناس تحكي على الرسول، وعنا بعض الناس حطوا بينقص. وايد منتعين الطيب يعذبونه لو صار برخص. الطيب دوم معذب، حيدر قبلك طيب كان.